وليدي ابني ركز لي وتاخذ لي لقطة، المهم تاخذ لي لقطة وانا ادق الباب، تاخذ لي لقطة وانا اسلم على الحجي، وتاخذ لي لقطة من انطي سله الغذائية، فهمتني وليدي؟ فهمت. تمام؟ تمام حجي. ولو زحمناك حجي، انا حجي حيدر. اهلا وسهلا. هلا بالحجي. صيام مقبول، رمضان كريم عليكم ان شاء الله. الله يتقبل طاعاتكم. حجينا ولو زحمناك، احنا عندنا مساعدات الناس المتعففه في هذا الشهر، الخير ان شاء الله. رحم الله والديكم في ميزان حسناتكم. وهذا اليوم الاول وان شاء الله مستمرين الى نهاية الشهر. وهذا ادعي لي بالحجة السادسة. الله يتقبلها ان شاء الله. وان شاء الله هذا تدعي لي بختم القرآن السابعة. يا الله يا الله. وهذا ادعي لي طيلة العمر حجي.